الفيديو بغاية الأهمية، لازم تسمع وتشوف الفيديو من الأول للآخر لأنه مهم فعلا بالنسبة لخصوصياتك ومكالماتك. لو حبيت تعرف إنه في حدا عم يتجسس على شريحة تليفونك أو مكالماتك، رح تكتب هالكود. في عنا 3 أكواد، مو شرط كود واحد. نحن عنا حاليا سيمتين، يعني شريحتين، MTN وسيرياتيل، هي في سوريا. لو حضرتك كنت في بلد آخر في الوطن العربي، بعتقد إن شاء الله رح يكون واحد من هالأكواد اللي رح أقلك عليها. رح نبلش بأول كود اللي هو نجمة مربع 21 مربع. رح نتصل بالسيم الأولى. طلع لك تحويل المكالمات أو إعادة توجيه الاتصال. لاحظ أن الصوت لم تتم إعادة التوجيه، والبيانات والفاكس والرسائل الكل مكتوب عليه لم تتم إعادة التوجيه، يعني حاليا ما في مراقبة على هذا الخط. طيب خلينا نجرب السيم الثانية. طلع لي تحويل المكالمات بلا شروط. الصوت لم تتم إعادة التوجيه، والبيانات والفاكس والرسائل الكل مكتوب عليه لم تتم إعادة التوجيه. طيب الكود الثاني لحتى نعرف هالخط معمول عليه مزامنة أو لا. نجمة مربع 62 مربع. طلع لي عند تعذر الوصول صوت 94 9. طيب يعني هل هذا رقم تجسس؟ لا، ما هو تجسس، هذا رقم الشركة يلي أخذت حضرتك منها الشريحة، MTN أو سيرياتيل. خلينا نجرب الكود مع السيم الثانية. نفس الكود السابق. كل شركة لها رقم خاص فيها، يعني إلى الآن ما في أي حالة تجسس. طيب أنا بدي ألغي تحويل المكالمات. في عندي طريقتين. الطريقة الأولى راح نكتب هالكود مربع 002 مربع. لاحظ كتب لي تمت عملية المسح بنجاح. وما تنسى ممكن في شركة اتصال يكتب لك لم يتم المسح بنجاح، هي بتكون في حال انه الرقم هو رقم الشركة. في عندك طريقة تانية اللي هي بدون أكواد، وهي كالتالي. من لوحة الأرقام بنروح على الضبط، خدمات إضافية، راح يطلع لك الشريحتين. إذا كان موبايلك آيفون ممكن تكتب في أداة البحث إعادة توجيه المكالمات، فراح يطلع لك نفس الشيء تماما. هون عم يعمل سكان أو فحص. نضغط على تحويل المكالمات، نختار مكالمة صوتية. بنلاحظ انه حط على الكل غير مفعل ما عدا التحويل في حال خارج التغطية اللي هو رقم الشركة. طبعا ما فيك تلغي الرقم او تعطله. بالنسبة للسيم الثانية،
عطارد غير مفعل. بهي الطريقة بتتأكد أنه خط حضرتك غير مراقب. أتمنى لكم الفائدة أكيد. كان معكم أخوكم سامي القلاجي، والسلام عليكم ورحمة الله والبركاته.